Alexa, are you spying on me? من فينا ما يعرف أليكسا؟ ما تعرفه؟ زين خلني أعرفك عليها. أليكسا مساعد صوتي سوتها شركة أمازون في سنة 2014، وهو جهاز قادر على التحكم بالأجهزة المنزلية اللي تدعم التحكم الذكي من بعيد. يعني تقدر تشغل الموسيقى قبل لا تجي البيت، تقدر تشغل الأيسية، تقدر تبطل الباب وهاي الأمور. وطبعا تشتغل بمجرد ما تناديها وتعطيها الأمر اللي تبغيه، مثلا أليكسا بلاي ميوزك. لكن السؤال يسدح نفسه، هل أليكسا والمساعدات الصوتية تتجسس علينا صدق؟ من هالمكان أحب أقول لك أن الإجابة تعتمد على مفهومك الخاص بالتجسس، وخلني أوضح لك إياها شوية. أجهزة المساعدات الصوتية مستحيل الميكروفون اللي فيها ينصك إلا بطريقتين. الأولية هي أنك تصك المايك من هاي الأجهزة اللي عندك إياها، فلما تطق ذي الزر تقدر تفتح المايك وتصكه على راحتك. لكن لأن شفرة المصدر ما عندنا إياها أو الكود اللي مسوينه حق هاي الجهاز، لا أحد يدري شلون صدق الجهاز يشتغل إذا طقينا الحبة، إلا طبعا إذا سويت له ريفرس انجينيرنج، وهاي موضوع كلش ما هو سهل. أما بالنسبة حق الطريقة الثانية واللي هي شغالة 100%، إنك تفصل الجهاز من الطاقة تماما. يعني لو كان المساعد مالك مثل أليكسا موصل بالكهرباء، فتش الكيبل وأمورك تمام لأنه بينطفي. لكن إذا كان المساعد مالك موجود على جهاز مثل سمارت فون مثل سيري أو بيكسبي أو حتى الجوجل ذي الأسيستنت، مستحيل يبند المايك إلا إذا فصلت البتري من الجهاز تمام. لكن طبيعي إنه مو بهاي الهدف من وجود المساعدات الصوتية، وشيء طبيعي إن مايك هاي الأجهزة بيكون شغال 24 ساعة، لأن في النهاية المايك يحاول يركز على كلمة واحدة اللي تشغل الأسيستنت وتخليه ينتبه لك. لكن حسب اللي قالته أمازون، إن هي تستعمل تكنولوجيا يسمونها الكيورد سبوتينج، واللي معناته إن الجهاز مصمم بس يتفاعل مع ذي الكلمة اللي أنت تستعملها حق التنبيه ويتجاهل كل شيء ثاني. طبعا هالكلام المفروض يطمن من أمازون، لكن ما حد يثق فيهم اوريدي الا اذا اعطوك الكود. واحنا نعرف شلون هالشركات تفكر، فهاي الشركات اللي مثل أمازون وفيسبوك وغيرها يصنعون لك هالأجهزة ويصنعون لك الكود والاشياء اللي يسوونها، لكن اذا ما عندك الكود ما في امل تتاكد. خصوصا عقب البلاوي اللي صارت في العالم، سوالف ميتا اوريدي غطيناها من قبل. واللي خايف على خصوصيته بالخصوص، هاي الزمن بيضطرنا ويتخلى عن وايد امور مهمه ويوميه، اولها التليفون اللي في يدك. اذا انت عايش في هالزمن وتقدر تعيش بدون تليفونك حق اسبوع، ترى انت يا اخي شخص كلش قوي. عرفت وشلون؟